السلام عليكم. اليوم جربت hachoir بومان اللي بزاف ناس تسقسي عليها، واش مليحة، واش تستاهل الشراء ولا لا. جربتها قدامكم ورحيت بيها الدجاج، وفيها les accessoires باش تخدمي بها المرقاز ايضا. كان فيها حاجات مليحة وكان حتى شوية سلبيات لازم تعرفوها قبل ما تشروها. وزيد وريت لكم الطريقة الصحيحة باش تغسلوها. بزاف ناس يديروا جافيل ولا الخل، والخل هذا يقدر يخليها تصدي. إذا حابين تعرفوا تجربتي الكاملة والإيجابيات والسلبيات بالتفصيل، روحوا شوفوا الفيديو كامل في قناتي، راني حطيته تما. وفي الأخير نقول لكم ما تنساوش ال j'aime والتعليق وتفعيل زر الجرس باش يلحقكم كل جديد حبيباتي. سلام.